بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. الله يقويك يا مولانا، الله يكرمك حقا والله. أداء طيب. هذا كلام. أصحاب الجنة هم الفائزون. الله يفتح عليك يا مولانا، الله يقويك. يكرمك. شرح الله صدرك يا جنة. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. له أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك يا مولانا. رحمك الله. الله يفتح عليك. شرح الله صدرك حقا والله. الله يكرمك. الله يديك الصحة والعافية يا مولانا. الله أنا من هذا كلامك. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. الله يفتح عليك. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. لا إله إلا أنت يا رب سبحانك. الله يفتح عليك يا مولانا. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. فتح الله عليك. هو الله لا إله إلا أنت يا رب سبحانه وتعالى. سبحانه جل شأنه. هو الله. الله يكرمك سبحانه وتعالى. هو الله الذي لا إله إلا هو. يا سيدي الله يفتح عليك. حقا والله سبحانه وتعالى. لا إله إلا الله يفتح عليك. عالم الغيب والشهادة سبحانه وتعالى. الله يكرمك عليك. الله عليك يا مولانا. هو الرحمن الرحيم. الله يا رب. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك يا رب. ايوه يا سيدي. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. والله الذي لا إله إلا هو الملك. سبحانه وتعالى. شأنه. الله يفتح عليك يا مولانا. الله يكرمك.
والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. الله يفتح عليك يا مولانا، الله يكرمك سبحانه وتعالى. هذا جل شأنه. السلام المؤمن المهيمن. سبحانه وتعالى جل الله شأنه. يفتح عليك. الله عليك يا مولانا. المهيمن العزيز. سبحانه. الله يفتح عليك يا مولانا. الله. العزيز الجبار. الله يفتح عليك. العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور. الله يفتح عليك يا الله يفتح عليك يا مولانا. الله. له الأسماء الحسنى. سبحانه وتعالى. يفتح عليك. الله يفتح عليك يا مولانا. ايوه يا شيخ. سبحانه وتعالى جل شأنه. له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض. هذا جل شأنه. الله عليك يا مولانا. وهو العزيز الحكيم.